السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكملو لا ميثود ديالنا كيفاش اننا نجيبو 20 على 20 في المادة ديال الرياضيات بالنسبة لنا ديال بيزنس فيتي ايكونومي اللي كيقراو بالعربية. بالنسبة للناس اللي كيقراو فرونسي راه حاطين الاجزاء كاملين في اليوتيوب على القناة اكزو ماروك. الوغ الجزء الاول شفنا فيه كيفاش نحسبوا الاشتقاق ديال اي دالة، وفي اخر فيديو قلت لكم انه انا نعطيكم واحد التمارين ضروري تخدموهم عاد كتمشيو الجزء الثاني، وعطيتكم الاشتقاقات ديال الدالة من 2004 حتى لدابا. سي بيان، يعني خاصك تخدموهم كاملين عاد تجي الجزء الثاني. سي بيان. الوغ الجزء الثاني بغيتك واحد الحاجه مهمه بزاف وقلتها في الحصه الفايته، اننا نقراو بالعقل. كيفاش نقراو بالعقل؟ يعني انك تفهم لا ميثود باش كنخدم، يعني الطريقه باش كنخدم بالاسئله. سي بيان، الا فهمتي الطريقه اي تمرين تخدمو. ما بغيتش انك انت تحفظ هاد لي زيكزومبل اللي نعطيك هنايا تحفظهم وصافي، لا، خاصك تفهم الطريقه اللي بها باش انه تقدر اي تمرين تخدم، اي تمرين تخدمه صافي. سي بيان. السؤال اللي كطرحوه هو واش هاد الجزء الثاني كيتحط في الامتحان الوطني؟ وي كيتحط كامل 100% كيتحط في الامتحان الوطني. دونك الا ضبطتيه غتمشي تضرب لا نوت ديالك شي سامبلومون. الجزء الاول والجزء الثاني كيتحطوا كاملين في الامتحان الوطني 100%. الجزء الثالث والرابع اللي غادي نشوفو ان شاء الله كيتحطوا شويه هنا صافي. اما الجزء الخامس وهو الاخير هو كيفاش نحسبوا الليميت و والهندسه اكسيتيرا. الوغ هادشي غادي نشوفو ان شاء الله في الجزء الخامس حتى هو كيتحط كاملو 100%. دونك الجزء الاول والجزء الثاني والجزء الخامس كاملو كيتحط في الامتحان الوطني. الثالث والرابع كينوعو كيهزو شويه هنا اكسيتيرا. حنا المهم 5 د الاجزاء سامبلومون، 5 د الحصص نضبطوهم مزيان. سامبلومون نمشيو الدالة نجيبو فيها 11 البوان ديالنا ولا شحال حطوها، مرة كيحطو 11 مرة كيحطو 9 اكسيتيرا، نضربوها كاملة. هذا هو الهدف ديالنا صافي. سي بيان. الو غنشوفو اول حاجة وهو المجال. واخا هادشي هاد الاول هذا بسيط بزاف وهو كيتسمى لا باز باش تفهم هادشي الاخر. الا فهمتي هاد الاول غتفهم هادشي الاخر بساهل، لان هاد الاول هو اللي مهم. الا فهمتي هادشي غتفهم هادشي سي سامبلومون صافي. بحال انك بغيت تحسب القسمه، الا ما كنتيش تعرف الضرب امبوسيبل تحسب القسمه صافي، لان كدير هذا في هذا يعطيك هذا. دونك الضرب هو هذا، القسمه هو هذا. دونك القسمه يعني الضرب كيتعتبر لا باز ديال القسمه. الا ما كنتيش فاهم الضرب راه ما تفهمش القسمه اكسيتيرا. الوغ نكملو. وصلنا اول حاجه نشوفو هي المجال. كيفاش المجال؟ يعني كيكون عندنا واحد المجال كنحولوه علاش التأطير. الوغ نعطيو اكزومبل اون جينيرال. اكس كينتمي لواحد المجال مغلوق من ا ل بي. سي بيان. خاصنا نفهمو اول حاجه هو حيت كيكون مسدود، يعني هذا كيكون جهه ا وهذا كيكون جهه بي مسدود. هذا المجال مسدود صافي فيرمي. الا كان مسدود فان ا و بي كاينين في المجال، او بي كاينين في المجال. يعني ان اكس مالو، يعني ان اكس محصور ما بين ا و بي، وكنديرو اكبر او يساوي. يعني يقدر يساوي، يقدر اكس يساوي بي، يقدر اكس يساوي ا. نعطيو اكزومبل. اكس كينتمي لاش للمجال 0 7 ياك. يعني اكس يقدر ياخد 0، يقدر ياخد 2، يقدر ياخد 3، اكس يقدر ياخد 7 صافي. يعني اكس محصور ما بين 7 والصفر، او يساوي. سي بيان. الا كان اوفير يعني محلول المجال، يعني هاد بي هادي راه ما كتنتميناش للمجال اللي بغينا. يعني بي ما كتنتميش، يعني اكس امبوسيبل ياخد لنا القيمه د ا والقيمه د بي. داكشي علاش كنديرو اكبر قطعا. يعني فكره بسيطه بزاف. الا كان مفتوح كنديرو قطعا، الا كان مسدود كنديرو اكبر او تساوي. سي سامبلومون شي حاجه بسيطه صافي. يعني هذا اذا كان هكا مفتوح اشنو نديرو؟ قطعا صافي. الا كان هذا بوحدو مسدود وهذا مفتوح، شي سامبلومون هذا نقولوا له اكبر ويساوي
اكس يقدر ياخذ لنا صفر، ولكن اكس امبوسيبل ياخذ لنا 7، يقدر ياخذ لنا 6 5 4 3 2 1 0. وي 7 لا. صافي سي بي. من المجال كنحولوه للتأطير. تقول لي دشي او استاذ دشي بسيط باش كنقراو لانه كاين في الامتحان الوطني وكنخدموا به بزاف، ونعطيك امثله من الامتحانات الوطنيه السابقه. صافي. الوغ نشوفوا دابا الحاله الاخرى، شوفوا معايا مزيان. الحاله الاخرى وهي الا كانت اكس كتنتمي اكزومبل من ال بلس لانفيني، ياك يعني من ال بلس لانفيني، يعني اكس مالو يقدر يساوي ا، يقدر يساوي ا بلس 1، يقدر يساوي ا بلس 2، يقدر يساوي ا بلس 3. يعني ان اكس مالو اكس المهم انه كبر او يساوي ا. نعطيو اكزومبل باش تفهموا. الا كان اكس كينتمي لواحد المجال من ا، نقولوا القيمه ديالو، عطيني شي اكزومبل 5 بحال هكا لبلس لانفيني، يعني اكس ياخد 5 يقدر ياخد 6. واش اكس يقدر ياخد 4؟ امبوسيبل، لان هنايا ما كايناش 4 من هاد الجهه، يعني ياخد 5 6 7 الى انفيني. يعني اكس مالو كبر من 5، المهم كبر من 5، اكس يكون اكبر من 5 ويقدر ياخد اي قيمه، المهم اكبر او يساوي 5. اذا كان مفتوح هنايا اكزومبل مفتوح، غادي يكون قطعا، يعني 5 ما كتنتميش، يعني قطعا هاد تساوي كنحيدوه. دابا القضيه ديال اكبر او تساوي، اكبر قطعا راه باينه، اكبر قطعا مفتوح، اكبر او تساوي مغلوط، حيت كتكون عندنا بلس لانفيني، يعني ان اكس مالو كبر من داك العدد اللي عندنا. الا كانت عندنا موان لانفيني اكزومبل هكا، موان لانفيني نقولوا صفر. صافي، من صفر لموان لانفيني، يعني اكس كياخد لنا من صفر لموان لانفيني، يقدر ياخد لنا صفر، لا صفر ما ياخدش لانه مفتوح، امبوسيبل ياخد لنا صفر، يقدر ياخد لنا واحد، يقدر ياخد جوج ثلاثة، لا جوج وثلاثة امبوسيبل ياخدهم، غادي ياخد قل من صفر، يعني غادي ياخد ناقص واحد ناقص جوج ناقص ثلاثة اكسيتيرا. يعني اكس مالو غادي يكون صغر من الصفر، اصغر او يساوي، هنا اون جينيرال غنديرو اكبر، اصغر قطعا من اصغر قطعا من ا لانه مفتوح هنا. صافي، هنا نعطيو اكزومبل، دابا نعطيو اكزومبل من موان لانفيني صفر. صافي، يعني انه صفر، يعني ان اكس، يعني ان العكس، يعني ان اكس اصغر من الصفر، اصغر قطعا من الصفر. صافي سي بيان، يعني اكس صغر من الصفر، يعني اكس صغر من الصفر، يعني تقدر تاخد ناقص واحد ناقص جوج اكسيتيرا الموان لانفيني. صافي، دابا المشكل ديال التأطير ما نلقاوش، صافي، لانه شي حاجه بسيطه بزاف سهله سامبلومون. دابا التأطير سدوه عليه، صافي، يعني اي تأطير كيما كان تعرف ديرو، يعني اي مجال تقدر تحولو للتأطير بواحد الطريقه بسيطه. صافي سي بيان. الوغ غنمشيو لثاني حاجه، وهو اهم حاجه في هذا الجزء، وهي دراسه الاشاره. صافي، خاصنا نديرو واحد الطابلو دو سين، يعني ما يسمى بجدول التغيرات. صافي، الوغ شوف معايا مزيان، قبل ما نشوفو جدول التغير كنشوفو جدول الاشاره، هو اهم حاجه، هو طابلو دو سين، جدول الاشاره. هنا دراسه الاشاره. شكون هي دراسه الاشاره؟ هو الفونكسيون اللي كتكون عندنا اما كتكون موجبه او سالبه، شي حاجه بسيطه. صافي، فوقاش كنقولوا هذه موجبه ولا هذه سالبه. صافي، ولكن ركز معايا، غنبداو بابسط مثال ممكن انه يتحط، وهو اكس. عندنا اكس كينتمي لنا، حيث اكس كينتمي ل ار. صافي، كينتمي لمجال ار، مجال ار وهو لاش من موان لانفيني لبلوس لانفيني. صافي، نعطيو واحد لا فونكسيون اف دو اكس كتساوي لنا اكس، اسهل فونكسيون عندنا. غنعطيك واحد السؤال بسيط، غنقولك عطيني شي ارقام اللي نعوضو بها الفونكسيون اف، نعوضوها بواحد لا فاريابل، يعني نعوضو اكس بواحد النتيجه. هاد النتيجه هادي تلقاو ان الفونكسيون سالبه، اتقول لي ناقص واحد، غنعوضو اكس بناقص واحد تعطينا ناقص واحد. صافي، يعني فونكسيون سالبه. اتقول لي ناقص جوج، صحيحه، ناقص ثلاثة، ناقص 4، ناقص 5، ناقص 6، ناقص 7 اكسيتيرا. غادي دونك عطيني شي رقم اللي نعوضو به هاد الفونكسيون تعطينا موجبه، تقول لي واحد، تقول لي جوج، تقول ثلاثة، تقول 4. نعطيك سؤال بسيط اخر، اعطيني
واحد المجال اون جينيرال، داك المجال اللي كتنتمي منه اكس، حيث هاد لا فونكسيون هادي، هاد الداله هادي كتكون موجبه. غتقول له ساهل، الا كانت اكس كتنتمي للمجال صفر لبلوس لانفيني، يعني ان لا فونكسيون اف دو اكس مالها موجبه اكبر او يساوي صفر. ياك علاش؟ لان اكس كتنتمي لهذا المجال من صفر بلس لانفيني، يعني اكس تاخذ لنا واحد، تاخذ لنا جوج، تاخذ يعني ديما موجبه. وتعطيني المجال فوقاش كتكون سالبه، تقول لي اكس كتنتمي المجال لموان لانفيني صفر، يعني اف دو اكس سالبه. احنا درنا الدراسه ديال الاشاره ديال الفونكسيون اف دو اكس كتساوي اكس بشكل بسيط، ولكن راه تقدر تكون الداله معقده ماشي بحال اكس غير نظريا شفنا الحل، ولكن كيفاش لا ميثود كيفاش نخدموها؟ تبع معايا الميثود سهله. اول حاجه كنشوفوا لا فونكسيون، تبع معايا طريقه باش كنخدم. شوف معايا، اول حاجه هي لا فونكسيون ديالنا صافي. اول حاجه شنو كنشوفوا؟ ركز معايا. اول حاجه كنشوفوا واش كاين واحد العنصر موجب. العناصر الموجبه كنحيدوها، هذه هي الخطوه الاولى صافي. الخطوه الثانيه كنشدو داك العنصر اللي بقى، كنديروا له ايكال زيرو، كنشوفوا قيمه اكس، كنحلوا المعادله ونلقاو قيمه اكس، ثم كنديروا ما يسمى بالطابلو دو سين، يعني ما يسمى بالعربيه كتمشي لي سميتو ديما، وهو جدول ديال الاشاره صافي. نعطيو اكزومبل بسيط. اكس او كاري ياك فوا اكس، غير هكا بسيط، ياك هادي راه اكس اس 3، غير حنا خاصنا نبسطوها باش تفهموها مزيان صافي، لاننا ندخلو في الاكسبونونسيال الين، دونك باش تفهموها مزيان بغيتكم انكم تعطيوني درسوا الاشاره ديال هذا صافي. قلنا الخطوه الاولى كنحيدوا العنصر الموجب صافي. شكون عندنا عنصر موجب هنا؟ هو هذا عنصر موجب اكس او كاري ياك. باش ما عوضنا اكس كينتمي لهنا، باش ما عوضنا راه موجب، يعني خاصو يتحيد، كيبقى لنا اكس. كنحطوها الجمله هذه شو معنى اشاره داله اف هي اشاره اكس، هي اشاره اكس صافي. كتحيد هذه عليك، هي الاشاره ديال اكس بوحدها. لان اكس او كاري موجب صافي، يعني كنحيدو العنصر الموجب، هذه هي الخطوه الاولى. دونك انا بغيتك تفهم الطريقه داكشي علاش عطيتك هذا المثال بسيط صافي. الطريقه اللي كنخدم بها هاكا، اول حاجه كنحيدو العنصر الموجب، كيبقى لنا اكس، ها هو يعني اشاره اكس، اشاره اف هي اشاره اكس. دابا شنو كنديرو؟ كنشدو هاد اكس كنديرو ايكال زيرو، اكس ايكال زيرو صافي، وكنجبدو اكس، ولكن هنا عندنا اكس ايكال زيرو يعني اكس ايكال زيرو صافي، هي مجبوده اكس بعدا. عاد كنديرو ما يسمى بالمرحله الثالثه. المرحله الجوجه هي كنجبدو اكس، هي راه سهله، عطاو لنا ايكال زيرو. المرحله التاليه وهي كنديرو طابلو دو سين، ها هو الطابلو دو سين يعني جدول الاشاره سي بيان. ها هو كنحطو اف دو اكس هنا اكس، هنا موان لانفيني بلوس لانفيني على حساب المجال اللي عطانا. شي مره كيكون صفر بلوس لانفيني، شي مره موان لانفيني بلوس لانفيني. اتقول لي فينا نلقاو هذا المجال؟ هذا المجال هو الاول اللي كيتعطى صافي، كيتعطى لك في ليكزام، كيقول لك نعتبر، ها هي نعطيو اكزومبل بحال هذا. شو معايا؟ نعتبر الداله العدديه جي المعرفه على ار، يعني خدامين في ار، حنا خدامين غير في ار كامل، يعني في موان لانفيني بلوس لانفيني سي بيان. شي مره كيكون خدامين بحال قلتي من صفر بلوس لانفيني اكزومبل، فهمتوا؟ الو نشوف نلقى شي اكزومبل هنايا. ها هو نيت، ها هو شو معايا بحال هذا موحد اخر. ها هو هذا، نعتبر الداله العدديه جي المعرفه على صفر بلوس لانفيني، يعني خدامين حنايا في صفر بلوس لانفيني، ما خدامينش حنا في هذاك. يعني الدومين ديفينيسيون ديال هذه هي صفر موان لانفيني، مجموعه التعريف ديال هذه هي صفر بلوس لانفيني، عفوا صفر بلوس لانفيني.
حنا كنخدموا غير في هذا الاطار صفر بلس لانفيني، حيت ترسم لي جدول كترسم لي صفر بلس لانفيني، ما كترسمليش موان لانفيني بلس، يعني خدامين حنايا في هذا المجال ما كنخرجوش عليه. صافي سي بيان، وهادشي غنشوفوه في هذا الشيء، في هاد التمارين اللي نتطرقوا له. نكملوا معليش، كنحطوا موان لانفيني بلس لانفيني، يعني دومي ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون ديالنا اف دو اكس اللي كتعطى لنا في الفوق، راه كيعطيها لنا في المحاد ديما كتعطى، صافي ما كنحسبوهاش كتعطى لنا. سي بيان، الو كنحطوا الحل اكس شحال عطانا صفر، راه شي مره كنلقاو جوج حلول، يقدر اكس يعطينا واحد، يعطينا جوج اكسيتيرا، هنا عطانا صفر، هاهي سي بيان. الوغ هنايا اشاره ا هي بوزيتيف وهنا نيجاتيف. صافي كيفاش عرفت انا بوزيتيف نيجاتيف؟ كاينين جوج طرق. الطريقه الاولى وهو انك كتشد نتايا واحد كتشد نتايا واحد العنصر من هنا، بحال شد لي واحد ولا جوج ولا ثلاثه، وكتعوضوه هنا بلاصه اكس. واحد الا عوضتيه بلاصه اكس كيعطيك موجب، يعني موجب. كتشد واحد العنصر هنايا ما بين صفر وناقص وموان لانفيني، بحال ناقص خمسة، كتعوضو هنايا يعطيك ناقص خمسة يعني سالب. دونك هادشي راه بسيط، ولكن كنفهم لك الطريقه باش نخدموا لي زيكزام الاخرين وتفهم هادشي مزيان علاش كنقول هادشي. صافي سي بيان. كاين الطريقه الثانيه وهي اننا كنخدموا، دونك هنايا عندنا اكس، يعني عندنا ا اكس بلس بي، هنا ا هي واحد وعندنا بي هي صفر. صافي سي بيان، الحل ديالنا هو صفر على ا يعني صفر. سي بيان، هنا كنحطوا اشاره ا، هنا عكس اشاره ا، هي اشاره ا وهنا عكس اشاره ا. اشاره ا وهي اللي كتكون مضروبه في اكس. صافي ها هي ا بوزيتيف يعني بوزيتيف وهي نيجاتيف. صافي سي بيان. الو وإلا ما عرفتش هاد لا ميثود كتعوض انت بشي حاجه هنايا في اكس. هادشي غادي نشوفو في ليكزومبل الاخرين. دابا هذا اكزومبل بسيط باش تفهم. سي بيان، دابا حنا درنا جدول اشاره، صافي حنا عرفنا يعني ان اف دو اكس كتكون موجبه فاش في هذا المجال، حيث اكس الا كان كينتمي من الصفر لاش لبلس لانفيني. صافي ها هي اف دو اكس كتكون موجبه من الصفر بلس لانفيني، اف دو اكس كتكون مالو سالبه مناش حيث اكس كتنتمي لاش لموان لانفيني صفر. سي بيان، نتمنى انكم فهمتوا هذا. الا فهمتوا هذا المثال البسيط الامثله الاخرين غتفهموهم. الو نمشيو. الو قبل ما نديرو امثله اخرين نحاولوا نشوفوا هاد اشارات ا عكس اشارات ا اكسيتيرا. صافي نشوفوا الحاله الاولى وهي اللي كتحط بزاف في ليكزام، هي هذه، حيت كتكون عندنا ا اكس بلس بي. صافي هذه هي الاشاره اللي بغينا ندرسو، كدير لها ايكال زيرو باش تجبد اكس. صافي كتجبد اكس اش كتساوي لنا، هذا كتجيبو لهنا يعني موان بي، كيبقى ا كتقسمو عليها مقسوم على ا، يعني اكس كيساوي لنا موان بي على ا، يعني كتجبد اكس بحال قلتي حال المعادله. هادشي ديال التسع، دونك ماشي غادي نعاودو نراجعو عاوتاني حتى حل المعادله كي كنديرو لها. هادي كتجيبها لهنا كيتغير الاشاره، هادي الضرب حيت كتجيبها كتولي قسمه، شي حاجه بسيطه. الوغ هذا هو الحل. صافي يعني حل الا كانت على هاد الشكل كنديرو جدول ديالنا الطابلو دو سين، ها هو سي سامبلومون ها هو ا اكس بلس بي سي بيان موان لانفيني بلس لانفيني، هذا هو الحل موان بي على ا. سي بيان كنديرو دويره هكا يعني انه حل. سي بيان هنا كنديرو اشارات ا، شكون هي اشارات ا؟ هي اللي عندنا هنا، ها هي راه موجبه قدامها موجبه كنديرو بلس، يعني هاد ا هادي واش موجبه؟ الا كانت ا موجبه كدير بلس، الا كانت سالبه كدير موان، وهذه سالبه اشاره ا. هنا نديرو اشاره ا هاي ا، وهنا عكس اشاره ا. صافي نعطيو اكزومبل باش تفهم. الا كانت بحال قلتي نديرو شي اكزومبل جوج ربعة باش تخرج لنا النتيجه ديالي. جوج ربعة غنجيبو هنايا، ها هي ربعة يعني هي جوج، شحال غتعطينا؟ غتعطينا ناقص جوج ياك بعدا. سي بيان يعني هنايا الجدول عطينا ناقص جوج. هنا اش كنديرو اشاره ا، فين راه الاشاره ا؟ هي زائد، هاد جوج راه زائد يعني موجبه، ها هي موجبه وهنا سالبه. سي تري بيان. نشوفو العكس، الا كانت سالبه هي نقولو ناقص جوج، الوغ هنايا تعطينا ناقص جوج، ناقص جوج هي زائد جوج، دونك هنا جوج. دونك هنا شنو كنديرو؟ اشاره ا، اشاره ا هنايا سالبه يعني مضروبه في اكس، ناقص جوج ناقص جوج سالبه وهنا موجبه. الله يرضي عليك. صافي دونك هادشي ضبطناه. سي بيان، هادي هي كتحط بزاف في ليكزام. كاين الا لقينا جوج حلول،
الا كنلقاو جوج حلول تبع اون جينيرال. الا لقينا حل واحد هنايا كيما كنشوفوا اكس بلس بي كنخدموا هاد لا ميثود صافي. الا لقينا جوج حلول كنقولوا ان جوج حلول يعني ان الا لقينا جوج حلول كنديروا الطابلو دو سين. ها هي جوج حلول، ها الحل الاول وها الحل الثاني. دونك ها الحل الاول نسميوه اكس 1 وهذا اكس 2 بلس لانفيني موان لانفيني ديال اف دو اكس. اش كيكون عندنا هنايا؟ كيكون عندنا هنا اشاره ا وهنا اشاره ا وهنا عكس اشاره ا صافي. سي بيان. الا حصلتي كتعوض بشي عنصر من هنا كتعوضو في الداله اكس وكتشوف واش موجبه. الا كانت موجبه كنحطها، كانت سالبه حطها الا حصلتي. دونك هادي صافي. الوغ دابا نشوفو كيفاش كنلقاو هادي. شوف معايا دلتا باش نفهمو مزيان. شوف معايا دلتا غنجيو نكتبوها هنايا. دلتا كتساوي لنا بي أس 2 ناقص 4 أس. هادشي إلا كانت عندنا واحد الدالة من الدرجة الثانية. دونك هادشي راه كنراجعو. هادشي راكم قريتوه في التاسعة ولا في السانكيام. المهم أ إكس أو كاري زائد بي إكس زائد سي. إلا كانت عندنا بحال هادي هاد المعادلة هادي كنحسبو دلتا باش نلقاو الحلول، نلقاو النتيجة د إكس و إيكغيك صافي. هذا هو الهدف ديالنا، نلقاو إكس و إيكغيك باش نعرفو الإشارة. الوغ كنحسبو دلتا. سي بيان. الا كانت دلتا اول حاجه الا كانت دلتا مالها سالبه فانه ما عندهاش حل. يعني الداله ديالنا ما عندهاش حل، يعني انها موجبه قطعا صافي. نعطيو اكزومبل نشوفو بعدا الجدول ديالها. الجدول ديالها كيكون بحال هكا. ها هو الجدول ديالها من موان لانفيني بلس لانفيني. هنا كتكون اشاره ا. اشاره ا هنا الا كانت موجبه راه كيكون موجب، الا كانت سالبه راه كتكون سالب ديال اف دو اكس. نعطيو اكزومبل بهذا باش تفهموا. اكزومبل وهو بحال قلتي اكس او كاري ناقص جوج اكس زائد واحد بحال هذا ايكال صافي. اشنو كنديرو؟ اول حاجه هادي من الدرجه الثانيه اكس اس 2 كنحسبو دلتا. دلتا اش كيساوي بي؟ خاصنا نحطو بي هنايا ونحطو ا ونحطو سي. شحال كيساوي؟ صافي. بي هنا شكون هي؟ بي هي اللي مضروبه في اكس. ها هي ناقص جوج. متفق معايا؟ شكون هي؟ هي اللي مضروبه في اكس هي واحد. اكس او كاري هي اللي مضروبه في اكس او كاري، بي هي اللي مضروبه في اكس والسي هي اللي بقات هي واحد. سي بيان. كنحسبو دلتا. دلتا اش كيساوي لنا؟ بي اس 2 يعني ناقص جوج اس 2. سي بيان. ناقص 4 اس يعني 4 في في الراء هي واحد في السي هي واحد. يعني شحال تساوي لنا هنايا؟ 4 ناقص 4 كتساوي لنا صفر. سي بيان. يعني دلتا كتساوي صفر. في الحالة فاش كتكون دلتا كتساوي صفر، هنايا دلتا كتساوي صفر. غنديرو اكزومبل ديال دلتا كيساوي صفر هو الاول. عاد نشوفو دلتا صغار من هنا. الا كانت دلتا كتساوي صفر شو معايا راه صحيحه هادي. المهم الا كانت دلتا كتساوي صفر راه كيكون عندها حل واحد. غير بالنسبه لهذا المثال هذا نحطو بعدا الكور ديالو. عاد نشوفو اكس اف دو اكس موان لانفيني بلس لانفيني. ياك الحل الواحد هو ناقص بي على جوج ا. ياك الحل ديالو هو ناقص بي على جوج ا. هادشي خاصو يكون مضبوط، هادشي خاصو يكون محفوظ. دونك انا راه حط شي ضابطو شي سامبلومون لانه بسيط. شي حاجات بسيطه خاصها تحفظ. هنا اشاره ا وهنا اشاره ا صافي. هنا اشاره ا وهنا اشاره ا. سي تري بيان. الوغ ها هو عطانا صفر. شكون هو الحل؟ نسميوه اكس 1. اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ناقص بي على جوج ا. شكون هو ناقص بي؟ هي هادي. الناقص مع الناقص يعني تعطينا جوج على جوج في يعني في واحد. يعني جوج على جوج هي واحد. يعني اكس ديالنا هو واحد. يعني الا جينا عوضنا هنا اكس بواحد تعطينا صفر. هانت اكس او كاري الا عوضناها بواحد، واحد او كاري واحد ناقص جوج في واحد يعني جوج ناقص هذاك يعني تعطينا ناقص واحد. ناقص واحد زائد واحد هي صفر. سي بيان. صافي. ها هو الحل ديالنا هو واحد. كنجيو هنا كنرسمو الطابلو ديالنا عادي هكا. دونك هو هذا. نجيو نرسمو الطابلو ما نطولوش. الطابلو ديالنا كنحطو الحل ديالنا هو واحد. هنا كنحطو اشارات ا واشارات ا. اشارات ا هنايا هي اللي مضروبه في اكس مالها موجبه يعني زائد. صافي. سي بيان. انا نشوفو دابا الحاله الاخرى. نديرو هنايا نعوضو حنايا كاع هاد واحد بجوج باش نغيرو شويه في الكليب باش ما تعطينا الصفر دلتا. نحسبو دلتا نشوفو شحال تساوي. دلتا كتساوي لنا
شوف معايا كتساوي بي أس 2. دونك شكون اللي تغير هنا؟ سي ولات 2. هذه معادلة أخرى صافي. يعني كتساوي بي أس 2 هي 4 ناقص 4 أس سي، يعني في 1 في 2. يعني شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 4 ناقص 4 في 2 هي 8. يعني شحال كتساوي لنا؟ ناقص شحال؟ ناقص 4. سي بيان. يعني سالبة. الا خرجت لنا سالبة راه حطينا الكل. الا خرجت لنا سالبة يعني ما عندهاش الحل. هذه ما عندهاش الحل سوغ ار. ماشي يولي شي واحد يقولك سوغ سي. لا حنا ما كنهضروش، حنا في الباك عندنا كنخدمو غير في ار، في المجال ار. اما السي راه ما كنخدموش فيه صافي. المجال ار غير في ار. الوغ في ار عندها ما عندها حتى حل. الوغ يعني هذه ما عندها حتى حل. كنرسمو جدول عادي هاهي اون ديريكتومون الجدول ديالنا ها هو موان لانفيني بلس لانفيني على حساب اف دو اكس. دونك الديفينيسيون راه ار باينه بولينوم حدوديه. الوغ شوف معايا اف دو اكس هنا شنو غنديرو؟ اشاره ديال ا هو هذا موجبه يعني زائد. صافي هذا هو الطابلو دو سين ديالنا. الوغ الحاله الاخرى فاش غتكون عندنا، الا كانت عندنا كتساوي باش تعطينا موجبه نعوضو هذا بواحد، ياك باش تعطينا موجبه نعوضو هذا بثلاثة. ياك نشوفو ثلاثة ولا أربعة؟ نعوضو بثلاثة. ثلاثة باش تعطينا تسعود. نديرو إكزومبل ثلاثة. شو معايا مزيان. ونديرو نخليو هذا جوج باش تعطينا 98 تعطينا واحد صافي. حيت ما وجدتش انا هادو غير جاو مع الشرح وصافي، خاصني نشرحهم ضروري باش الا مشى عطاوها لكم في ليكزام ولا شي حاجه تكونوا ضابطين الامور ديالكم. دلتا شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا بي اس 2 في الراب بي هو ناقص 3 ها هو وسي بيان. بي اس 2 يعني ناقص 3 اس 2 ياك ناقص 4 اسي. 4 اسي ا هي واحد والسي هي جوج. يعني شحال كتساوي لنا؟ 9 ناقص 8 يعني كتساوي واحد. واحد مالها موجبة صافي. الا كانت واحد موجبة يعني غادي نلقاو حلين. الحل الاول نسميوه اكس ان كيساوي لنا، شوف معايا الحل الاول شحال كيساوي. اكس ان كيساوي لنا ناقص بي زائد جذر نتاع دلتا على جوج ا. والحل الثاني دونك شحال كيساوي؟ الحل الثاني اكس دو كيساوي ناقص بي ناقص الاشاره كتغير غاسين يعني جذر ديال دلتا على جوج ا صافي. سي بيان. غنشوفو بي شحال كتساوي لنا؟ ناقص 3 ناقص مع الناقص تولي 3 زائد 3 زائد غاسين ديال دلتا يعني غاسين هي دلتا كتساوي واحد يعني غاسين دلتا يعني كتساوي غاسين دو واحد كتساوي لنا واحد يعني زائد واحد مقسوم على جوج في ا. ا هي واحد جوج في واحد يعني جوج في واحد هي جوج. 4 على جوج هي شحال؟ 4 على جوج شحال شباب؟ جوج. هاد الحل الأول جوج. الحل الثاني لا ميم شوز تعطينا 3 ناقص واحد على جوج. 3 ناقص واحد هي جوج على جوج يعني واحد. هاد الحل الأول هو واحد الحل الثاني هو جوج. سي بيان. كنجيو نرسمو الطابلو ديالنا طابلو دو سين. ها هو الطابلو دو سين عندو جوج حلول. هاد الحل الأول هو نديرو هنا موان لانفيني بلس لانفيني يعني غادي نبداو أصغر واحد هو واحد ها هو وغادي نمشيو أكبر واحد هو جوج. ها هو الحل الثاني. كما قلنا بما أنه عندهم جوج حلول يعني غادي يكون إشارة أ إشارة أ وهنا إشارة أ وهنا عكس إشارة أ صافي. اف دو إكس. غنسولك إشارة أ هنا شكون هي؟ موجبة واحد. وكان عندنا ناقص واحد ولا شي حاجة وي غادي نديرو السالب، ولكن هنا هي إشارة أ موجبة وهنا إشارة أ مالها سالبة. سي تخي بيان. دونك اف دو إكس موجب من جوج لبلوس لانفيني من واحد لموان لانفيني وسالب مناش من المجال واحد جوج صافي وسالب في هذا المجال. سي تري بيان. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان صافي. الوغ سي تري بيان. هاد الدلتا ما كنتش غادي نديرها ولكن جات مع الشرح اكسيتيرا ضروري انني نشرحها. المهم اي حاجه تزاد راه مزيان صافي. سي بيان. دابا حل معايا هاد الماك. داكشي اللي قلنا في الاول دوك المراحل الثالثه ثلاثه والمراحل الثلاثه باش كندرسوا الاشاره راه هما اللي مهمين بزاف باش نعرفوا واش اف تزايديه اف تناقصيه اكسيتيرا
صافي. الو قبل نشوفوا بعدا بعض الامثله من لي زيكزام موحدات. دابا شفنا غير امثله من عندي، صافي عطيتهم كيكونوا بساط من عندي انا. صافي شو معايا مزيان. الو غادي نشوفوا الموحد هذا ديال 2009 الدوره العاديه، 2009 الدوره العاديه. شوف غادي نشوفوا السؤال 1/5 شنو كيقول؟ ادرس اشاره كل من غاسين ديال اكسبونسيال اكس ناقص جوج ياك وغاسين وهاد الداله هادي وهي غاسين دي اكسبونسيال اكس ناقص يعني جذر اكسبونسيال اكس ناقص واحد عامل على جذر ديال اكسبونسيال اكس ناقص جوج على ار في المجال ار. صافي شو معايا يعني جوج اسئله. الوغ سي تري بيان. قبل ما نشوفوا هادشي خاصنا نعرفوا واحد الحاجه مهمه، بعض الخصائص البساط خاصكم تضبطوا، هادو راكم ضابطيهم كاملين، دونك اللي ما ضبطهمش يضبطهم دابا ما كاينش مشكل. شو معايا مزيان غنضبطوهم عاد نكملوا هاد البارتي. الوغ هادو خصائص كيتحطوا 100% في ليكزام ديما. الوغ اكسبونونسيال ا كيساوي لنا واحد على اكسبونونسيال موان ا. صافي يعني اكسبونونسيال بحال قلنا ناقص 5 كيساوي واحد على اكسبونونسيال 5. دونك اشنو كتستنتج هذا؟ كتستنتج ان ليكسبونونسيال توجور بوزيتيف، امبوسيبل يعطينا النيجاتيف، امبوسيبل. علاش؟ لانه واخا نعوضو هنا بناقص مليون غادي التقلب غتولي واحد على مليون بلوس، يعني تولي موجبه. يعني هذا ديما كيكون موجب، وهذا مهم بزاف، ديما بوزيتيف، ديما ليكسبونونسيال توجور اي بوزيتيف. نكتبوها هنايا يعني اكسبونونسيال اكس اي توجور بوزيتيف يعني موجب. يعني الا كان في دراسة الدالة ليكسبونونسيال مضروب في واحد الفونكسيون كنحيدو ليكسبونونسيال لانه موجب، عقل عليها اكسبونونسيال اكس توجور موجب. سي بيان. غنشوفو الخاصية الثانية. الخاصية الثانية اش كتقول؟ كتقول اكسبونونسيال اكزومبل 4 يعني نقولو حنا جوج زائد جوج كتساوي لنا اكسبونونسيال جوج فوا اكسبونونسيال جوج. صافي خاصيه بسيطه. صافي حنا كنعطيو غير اكزومبل. ها هو دي اون جينيرال اكسبونونسيال ا بلس بي كيساوي لنا اكسبونونسيال ا فوا اكسبونونسيال بي. الوغ نشوفو القضيه ديال الين. الين ا بلس الين بي فانه كيساوي لنا الين ديال ا فوا بي فوا بي فوا بي. صافي الا كان زائد فإنه كيكون ا في بي، ا في بي. الا كان ناقص فانه كيكون ا مقسوم على بي، مقسوم على بي. سي بيان. صافي ركز معايا مزيان. الخاصيه الاخرى وهي ان. الا كانت عندنا ان الين اكس فانها كتساوي الين اكس اس ان. عطيني اكزومبل. مرحبا جوج الين ديال 4 اكزومبل فانه كتساوي لنا الين ديال 4 اس 2. شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ شوفوا الحالة هادو هما اللي مهمين، هاد الجوج هادو باش كنحلو الدالة، باش نحلو واحد الايكواسيون، الحل ديال واحد المعادلة. دونك هادي خاصك تفهمها مزيان. سي بيان. دابا الين نتاع اكسبونونسيال ا كتساوي لنا ا. اكزومبل بحال قلتي الين ديال اكسبونونسيال 5 فانها كتساوي لنا 5. صافي سي بيان. الخاصية الثانية وهي أنه إكسبونونسيال إلين نتاع أ فإنها كتساوي لنا أ بحال هادي. يعني إكزومبل إلا كانت إكسبونونسيال إلين 6 فإنها كتساوي لنا 6، 7 كتساوي لنا 7، 8 كتساوي لنا 8. أتقول لي أستاذ لا الصالحة هاد الإلين هاد المعادلة هاد الخاصيات بجوج صالحين. علاش صالحين؟ إلا كانت عندنا إكزومبل واحد المعادلة بحال هكا اكسبونونسيال اكس كتساوي لنا جوج، كي غادي نديرو نلقاو اكس. حنا بغينا نلقاو اكس، الهدف ديالنا نلقاو النتيجه د اكس شحال كتساوي. اشنو كنديرو؟ كندخلو الالين، يعني كندخلو الالين في هاد الطرف كتولي عندنا الين اكسبونونسيال اكس كتساوي لنا الين جوج. دخلنا الين هنا ودخلنا الين هنا. حنا كنعرفوا هاد الخاصيه ان حيت كتدخل الالين في الاكسبونونسيال كتهبط لك هاد اكس، يعني كتبقى غير اكس. ها اكس كتساوي لنا الين جوج. حنا لقينا النتيجه عند اكس. يعني الخاصيه الاتيه مهمه بزاف. او كيكون عندنا اكزومبل الين بحال هكا الين نتاع اكس الين ديال اكس كيساوي لنا جوج
كيقولك خاصك نجبدو القيمه ديال اكس. باش نجبدو اكس كندخلو ليكسبونونسيال هنا، ها هي اكسبونونسيال وهنا اكسبونونسيال. صافي كتولي لنا اكسبونونسيال الين دو اكس كتساوي لنا اكس وكتساوي لنا اكسبونونسيال جوج. صافي حنا جبدنا قيمه اكس مهمه بزاف. صافي وهاد الخاصيات بجوج راه ديرهم بالكالكول كتخرج لك النتيجه. اكسبونونسيال صفر كتساوي واحد، اكس و الين ديال واحد كتساوي لنا صفر. واهم حاجه وهو اننا نعرفوا الداله الالين والاكسبونونسيال فاش محرفه. هكاك شو معايا اكسبونونسيال اكس الدومين ديفينيسيون يعني مجموعه التعريف ديالها هي ار. يعني ان هاد اكس هذا نقدروا نعوضوه باي رقم بغيتي، ناقص مليون، زائد مليون، صفر، 400 اكسيتيرا. المهم من الموان لانفيني بلس لانفيني. سي يعني ان اكس نقدروا نعوضوه باي رقم. الالين انتردي. الالين دو اكس هو الدومين ديفينيسيون ديالها من الصفر لبلس لانفيني، والصفر مفتوح يعني ما داخله الصفر. صافي ما تعوضليش امبوسيبل تكون صفر. ما عمرك تلقى الين ناقص 6 ولا الين ناقص 7 ولا الين صفر. امبوسيبل ما كايناش، لان الين الرسم ديالها كيكون بحال هكا. غتكونوا قريتوه. هذه هي البوان واحد، لان الين دو واحد كتساوي لنا زيرو، كيكون بحال هكا وماشي هكا. صافي يعني كتكون موجبه من واحد لبلس لانفيني. الالين موجبه من الصفر لناقص واحد، من صفر لواحد، من صفر لواحد كتكون سالبه الين اكس. صافي هادشي خاصكم تفهموه. صافي يعني فوقاش كتكون، الا قلت لك انا فوقاش كتكون الين اكس موجبه، يعني من واحد لبلس لانفيني. يعني الين اكس كتكون موجبه مناش من واحد لبلس لانفيني. الين ديال اكس كتكون سالبه من صفر لواحد. صافي دونك هادو خاصك تكون ضابطهم. اكسبونونسيال اكس مالو توجور موجب، ديما موجب هو. صافي دونك هادو خاصكم ضابطهم بالنسبه لدراسه الداله. صافي باش انك تدرس الاشاره. سي بيان. الوغ نمحيو. ركز معايا الا عييتي دير بوز وسير ارتاح لك شويه، ضرب قهوه كحله وعاود رجع لنا عاوتاني. صافي ولكن ما تعطلش باش ما تنساش المعلومات اللي قلنا قبل، لانهم مهمين باش اننا نفهموا هادشي اللي بقى الاخر. سي بيان. غنبداو باول حاجه اللي 100% كتعطى في ليكزام امبوسيبل ما تلقاهاش في ليكزام. كيقولك مونطري ان الداله اف تزايديه قطعا، او الداله اف تزايديه. ركز معايا راه هاد قطعا مهمه. فوقاش كتحطها فوقاش ما كتحطها، هادشي اللي غادي نشوفو. شوف معايا مزيان نقراو بعدا الكود. الدالة اف تزايدية قطعا على المجال اي اذا كانت اف دو اكس كبر من صفر. يعني حيت يقول لك واش واحد الدالة اف تزايدية ولا تناقصية، شكون اللي كيحدد الشيء؟ هو الاشتقاق ديال الدالة اف بريم. صافي هو ديما ديرها في عقلك. تزايدية تناقصية راتبة اكسيتيرا. دونك الاشتقاق خاصني نحسب الاشتقاق. داك الاشتقاق الا كان موجب كنقول تزايدية، داك الاشتقاق الا كان سالب كنقول تناقصية. صافي سي بيان. فوقاش كنقولوا الدالة اف راتبة؟ اذا كانت تزايدية او تناقصية. لقيتها تزايدية راه راتبة، لقيتها تناقصية راه راتبة. صافي شي سامبل. صافي من بعد نشوفوا هذا قيمة قصوى اكسيتيرا، بعد نضبطوا هادو هما المهمين، من بعد نكملوا. شو معايا مزيان؟ الوغ درنا بعدا درسنا هذاك. نسينا قبل ما نشوفوا هادشي راه مازال ما كملنا دراسة الإشارة، لأن دراسة الإشارة هي اللي مهمة، لأن مازال ما خدمنا التمرين اللي قلنا لكم هذا أدرس الإشارات كل من غادي ندرسوا الإشارة بعدا. عفوا عاد نرجعوا لهذا الشيء. صافي ندرسوا الإشارة الشباب بعدا هو الأول، هو أهم حاجة بعدا. أدرس إشارات قالك أدرس إشارات لوغاسين ديال إكسبونسيال إكس ناقص جوج. صافي الوغ الخطوات اللي قلنا. اول خطوه كنحيدو الموجب. غادي يجي يقول لي واحد راه اكسبونسيال اكس غاسين ديال اكسبونسيال اكس موجب غنحيدو. لا امبوسيبل تحيدو. علاش؟ لان عندك الناقص
وكان عندك الضرب، انا قلت لك حيت يكون عندك الضرب هذا مضروب في بحال قلتي غاسين ديال اكسبونونسيال اكس، هنا كتحيد هذا نحيدوه، كنحيدو العناصر الموجبه اللي مضروبه في واحد لا فونكسيون. صافي الا كانت مضروبه في فونكسيون ماشي بحال هادي. اما الا كانت غاسين جذر ديال اكسبونسيال ناقص جوج ما كنحيدوهاش. صافي يعني المرحله الاولى نحيدو الحاجه الموجبه، ما عندنا حتى حاجه مضروبه. صافي سي بيان، يعني المرحله الاولى مشات لنا. نشوفوا المرحله الثانيه. المرحله الثانيه كنشدو هذا العنصر كنديروا له ايكال زيرو وكنجبدوا القيمه د اكس. صافي كتحل المعادله ديالك. يلا جبد لي القيمه د اكس، ها هي غاسين ديال اكسبونونسيال اكس كيساوي جوج، كنجيبوه لهنا يعني زائد جوج. صافي حنا بغينا نطيرو على الغاسين نضربو هذا في او كاري وهذا في او كاري. انا بغيت تفهم لا ميثود كيفاش كنمشي، كي يقولك درس الاشاره كيفاش المراحل اللي كتمشي، هادشي اللي بغيتك تفهم. اما هاد التمرين راه خاصك انت تفهم كيفاش انك تخدم التمارين متنوعين، يعني اي تمرين تخدم. صافي تبع معايا. يعني او كاري تمشي لنا مع الغاسين تبقى لنا اكسبونونسيال اكس كتساوي لنا 4. ها هنا حنا دابا مشكله خاصنا اكس، كيفاش نجبدوها؟ باستخدام لا غولاسيون اللي درناها دابا شويه الين. غندخلو الالين هنايا، اكسبونونسيال اكس كتساوي لنا الين ضربة، يعني ان اكس كتساوي لنا الين ضربة. هذه هي المرحله الثانيه. المرحله الثالثه وهي جدول طابلو دو سين. ديما كتحطوا للبروف طابلو دو سين، ها هو داكشي راه بسيط. غير دابا نتوما كتبقاو تقراو بجهاله، ما كتقراوش بالعقل، فهمتوا؟ دونك كنتو كتقراو بالعقل غتجيكم هاد الماط بسيط بزاف. ها انت الين ضربة كتحطو هنايا بلس لانفيني هنايا موان لانفيني هنايا. صافي هنا شنو كنديرو؟ هناش عندنا بحال قلتي ا اكس بلس بي، ا اكس بلس بي، يعني كنديرو اشاره ا عكس اشاره ا. اشاره ا هنا شكون هي اللي مضروبه في اكس هنا، يعني عندنا بوزيتيف هنا نيجاتيف. هنايا اصلا كاع تعوض، عوض بشي نتيجه هنا بكالكول. عندك كالكول، دونك نتايا بلا ما تبقى تحفظ شي، انت عندك كالكول اتعبر غتحسب لي شي حاجه هنا. دير لي الين 8، عوض لي هنا بالين 8. ها انت عوض لي بالين 8 غتخرج لك 8. ها انت نديرو حنا الين 9، هنا الين 9 كاين هنايا، غنعوضو بالين 9. هي غاسين ديال الين 9 ناقص جوج. نشوف واش موجبه ولا سالبه. شحال كتساوي لنا؟ هادي غتساوي لنا غاسين ديال 9 ناقص جوج. صافي الوغ غاسين ديال 9 شحال كيساوي لنا؟ 3 ناقص جوج كتساوي لنا واحد مالو موجب، دونك هنا تكون موجبه. صافي سي تري بيان. هاكاك حصلتي. حبيت تعوض عاوتاني هنا، عوض لي بحال شي رقم بسيط هو صفر. شي واحد كينتمي هنا بحال صفر، صفر راه كنتمي هنا. غنعوضو ها هي اكسبونونسيال صفر ناقص جوج كتساوي اكسبونونسيال صفر شحال كتساوي واحد. غاسين دو واحد كتساوي واحد نيت ناقص جوج يعني كتساوي لنا ناقص واحد، يعني سالبه. ها هي سالبه وكتحط السالب الا حصلتي كاع. صافي ساهله لا ميثود. صافي انت راه كدير معاك كالكول تيك تيك تاك تيك باق حط لي. صافي بلا ما تصدع راسك. هاكاك لان حنايا قلنا ان هاد الكور هذا اننا كيفاش نضربو 20 على 20 في الماط في واحد المده قصيره ديال 10 ايام 6 ايام اكسيتيرا. صافي ولكن نيت ضرب التمارين داكشي كنعطيك في التالي خدمو كامل. دوك الاسئله كنعطيك في التالي سي بيان. دابا شوف معايا مزيان، دابا فين وصلنا؟ صافي دابا حسبنا التمرين الاول، درسنا الاشاره ديال غاسين غاسين ديال اكسبونونسيال. شحال عطاتنا الين 4. ها هو نعاودو نكتبوه هنايا لأن نحتاجوه. شوف معايا، شوف غاسين جذر ديال اكسبونونسيال اكس ناقص جوج ياك عطاتنا الين 4. سي بيان عطاتنا بوزيتيف نيجاتيف موال لانفيني بلس لانفيني. صافي الوغ شوف معايا السؤال الثاني وحتى ادرس الاشاره ديال هذا. دابا درسنا الاشاره ديال غاسين اكسبونونسيال اكس ناقص جوج، ياك دابا درس الاشاره ديال اش؟ ديال غاسين اكسبونونسيال اكس ناقص واحد
فوا غاسين ديال اكسبونونسيال اكس ناقص جوج. سي بيان، ركز معايا مزيان. اول حاجه شنو كنديرو؟ كنحيدو الطرف الموجب. حنا بغينا ندرسو اشاره ديالها، خاصنا ندوزو 3 المراحل. المرحله الاولى كنحيدو الحاجه الموجبه. حنا ما عندنا حتى حاجه موجبه، صافي، ما عندنا حتى حاجه موجبه، شي حاجه مضروبه، ما عندنا شي حاجه موجبه. سي بيان. المرحله الثانيه كنديرو هذا كيساوي لنا صفر، وكنجبدو القيمه د اكس هكاك. دونك هذا كيساوي صفر، كنطبقو العلاقه الاتيه: ا في بي كتساوي لنا صفر، يعني ان ا كتساوي صفر او بي كتساوي صفر. صافي، يعني الا كانت ا في بي كتساوي صفر، يعني ان ا كتساوي صفر ولا بي كيساوي صفر. يعني هذا كيساوي صفر او هذا كيساوي صفر. يعني ان غاسين ديال اكسبونس اكس ناقص واحد كيساوي صفر، ياك؟ او غاسين ديال اكسبونس اكس ناقص جوج كيساوي صفر. صافي، جدر هو غاسين فرونسي. صافي صافي. دابا غادي نجبدو القيمه د اكس هنا وقيمه د اكس هنا. هذا راه خدمناه، هو اللي خدمناه، هو هذا. راه جبدنا اكس، لقينا اكس كتساوي لنا الين ضربه اون ديريكتومون. الوغ اجي دابا نشوفو هذا عاوتاني. الوغ هاد واحد نجيبوه لهنا، يعني هذا عطينا غاسين اكسبونسي اكس كتساوي لنا واحد، غنضربو في او كاري غتعطينا واحد. واحد او كاري هي واحد، غندخلو الالين، ها هي الين غتعطينا الين واحد. يعني ان اكس كتساوي لنا الين واحد. الين واحد شحال كيساوي لنا الشباب؟ صفر. صفر. ها هي الحل الاول، ها الحل الثاني. صافي، ايوا كنجيو لهنا وكنحطو الحلول ديالنا. ها هي، ها هي. دونك كنحطو هنايا هما لانفيني، صفر، الين ضربها بلس لانفيني. هنا عندنا جوج طرق. الطريقه الاولى وهو اننا نفصلو الحاله، نديرو هادي بوحدها وهادي بوحدها. كيفاش؟ يعني ان كنديرو هاد الداله هادي بوحدها، ها هي، نكبرو شويه باش يكفينا. ها هي. عندنا جوج طرق بساط، انت اختار اللي بغيتي. اما كتفصل الحالات فصلهم، يعني هذا بوحدها غنديرو هكا غاسين تاع اكسبونونسيال اكس ناقص واحد. الوغ شكون الحل ديالو؟ هو اكس، هو صفر. ها هي اكس كتساوي صفر، كنديرو دويره. سي بيان. هنا اشاره يعني هنا كتكون عندنا موجبه وهنا سالبه، ياك متفقين؟ هنا موجبه وهنا سالبه. الا حصلنا كنعوضو بشي حاجه من هنا وشي حاجه من هنا. سي بيان. الوغ الحالة الأخرى وهي غاسين ديال اكسبونونسيال اكس ناقص جوج. صافي، جذر ديال اكسبونونسيال اكس ناقص جوج الحل ديالو هو اكس كتساوي الين ربعة، هو هذا. هاهي. صافي، راه قلنا هذه الإشارة موجبة هنايا وهنا سالبة. اشنو كنديرو؟ عندنا هادي في هادي، يعني هادي في هادي نسميوها اف دو اكس، نسميوها جي دو اكس. صافي، هادي جي دو اكس. يعني اش كتساوي؟ هادي في هادي، هادي في هادي، يعني كنديرو هادي الناقص في الناقص، يعني تعطينا الزائد. هنا كتساوي لنا صفر وهنا كتساوي لنا صفر. صافي، حل وهادي حل. صافي، اذا كانت اكس كتساوي الين ربعة راه تعطينا هادي كتساوي صفر، الا كانت اكس كتساوي صفر هادي تعطينا صفر. صافي، يعني هنا شنو قلنا؟ السالب مع السالب، هادي راه سالب، السالب مع السالب يعطينا موجب. سي بيان. موجب مع السالب، موجب مع السالب اش يعطينا؟ سالب. موجب مع موجب كيعطينا موجب. حنا درسنا اشاره ديال جي دو اكس، يعني هاد الداله هادي كتكون موجبه من الين 4 حتى البلوس لانفيني ومن صفر حتى الموان لانفيني، وكتكون سالبه في الصفر والالين ديال جوج، الين ديال 4. صافي، الا بغيت تخدمها هكا. اما الا بغيت تخدمها ديريكتومون كتخدمها ديريكتومون، كتحط لون نيت اون ديريكتومون بحال هكا. ولكن لا ميثود الاولى زوينه احسن، كتكون مبسطه ومشروحه مزيان. كدير له هكا اون ديريكتومون. يعني لقينا جوج حلول، الين ضربها والين صفر. صافي، كنشوفو حنايا. الوغ هنايا غتكون موجبه، كنعوضو بشي عنصر كاين هنايا بالكالكول طق طق كنلقاوها موجبه، كنلقاوها سالبه. صافي، سي بيان. حنا درسنا الاشاره، نزيدو واحد التمرين اخر في دراسه الاشاره لانه مهم بزاف، نشوف واحد السؤال اخر.
مهم بزاف باش انكم تفهموا كيفاش ديك المرحله الاولى اللي كنحيدوا الموجب، لان شحال من واحد مازال ما فاهم. انا عارف ان راه كيفهم كازي سوايع الناس ديال البكالوريا راه باينين. كنعرف انايا اشنو ناقصني بلا ما يسولني. اكس زائد واحد ياك اكسبونونسيال موان اكس على اكس زائد اكسبونونسيال ناقص اكس او كاري. هذا الموحد ديال الشباب ديال 2007 العاديه، صافي 2007 العاديه، صافي. عطينا الاشتراك كيساوي هذه النتيجه، سي بيان. الوغ قالك ادرس اشاره اف دو بريم، ادرس الاشاره ديال اف دو بريم، ادرس اشاره يعني فوقاش موجبه وفوقاش سالبه بالنسبه اش مجال سور ار، سور ار، سور ار، صافي. يعني بالنسبه للمجال ار، في المجال ار يعني من موان لانفيني بلس لانفيني. تبع معايا مزيان باش ندرسو الاشاره ديال هذا فوقاش موجب فوقاش سالب. كنديرو المرحله الاولى، المرحله الاولى وهي كنحيدو اي حاجه موجبه، اي حاجه موجبه كنحيدوها. يلا حيد، غتقول لي هذا موجب، وي كنحيدوه، ها وهذا نحيدوه. علاش نحيدوه؟ لانه مضروب في داله، ماشي عندنا اكسبونونسيال اكس ناقص 5 ولا ناقص 7 ولا زايد، لا، ضرب مضروب فواحد لا فونكسيون كامل، صافي. يعني هذا كنحيدوه موجب. كاين شي موجب اخر، كاين، ها هو اكس زائد اكسبونونسيال ناقص اكس او كاري، كلشي او كاري، يعني هذا موجب، هذا تحت كامل موجب، يعني اي حاجه او كاري راه موجبه، كنحيدو هذا. سي كما قلنا المرحله الاولى هو كنحيدو الموجب، اي حاجه موجبه كنحيدوها. سي عندنا اكس لاش كينتمي لار. راه شي مره كيعطيك اكس كتكون خدام كيكون اكس كينتمي لصفر بلس لانفيني، يعني في هذه الحاله هذا راه اكس مالو، اكس مالو موجب، اكس مالو موجب، اكس كبر من الصفر، يعني حتى اكس بلس ا راه موجب، يعني هادشي كامل راه موجب، صافي. ولكن هنا راه سيغ ار، يعني من الموان لانفيني بلس لانفيني. ركز معايا مزيان، صافي. اي حاجه قلتها سجلها لان مهمه بزاف وغتصادفها في الموحد. الوغ المرحله الاولى كنحيدو اي حاجه موجبه. المرحله الثانيه الشباب شكون هي؟ كنحطو الجمله ديالنا المشهوره، اشاره، ها هي اشاره اف بريم دو اكس على المجال ار هي اشاره اكس بلس، يعني اشاره ديال الداله اف بريم دو اكس هي الاشاره ديال اكس بلس ان. دابا كنشدو هاد اكس بلس ان كنديروه كيساوي الصفر باش نلقاو اكس. المرحله الثانيه، المرحله الثانيه كنحطو ايكال زيرو كنجبدو القيمه د اكس، يعني اكس كيساوي لنا ناقص واحد. المرحله التاليه طابلو دو سين، ها هو الطابلو دو سين، ها هو. هنا تقدر تحط اكس بلس ان وتقدر تحط جي دو اكس، ماشي مهم، اف دو اكس بريم. علاش؟ لان اشاره ديال اف دو بريم هي اشاره ديال اكس بلس ان، هي عندها حل وهو واحد ناقص واحد. هنا بلس لانفيني موان لانفيني، هادشي راه بسيط، اكس هذا حل. هذا كيتسمى طابلو دو سين، ماشي طابلو دو فارياسيون، يعني جدول ديال الاشاره ماشي جدول التغيرات، جدول الاشاره. هذا جدول الاشاره، يعني ان غادي يكون هنايا اشاره ا، غنخدمو هاد القاعده، اشاره ا عكس اشاره ا، اشاره ا موجبه هذا موجبه، وهنا عكس اشاره ا، صافي. احنا جبدنا يعني ان اف دو بريم، ها هي، يعني ان اف دو بريم دو اكس موجبه. دونك بالنسبه للمجال اذا كان اكس كينتمي لاش موجبه فاش في الناقص واحد حتى لبلس لانفيني، و اف بريم دو اكس سالبه اش المجال حيث اكس كينتمي لهذا المجال هذا، موان لانفيني ناقص واحد، صافي. يعني كتكون سالبه هنا وموجبه هنا، سي بيان. ركز معايا مزيان وشوف معايا مزيان. هذا كيتسمى طابلو دو سين. فوقاش يعني جدول ديال اشاره، فوقاش كنقولوا جدول التغيرات. الا زدناه هكا، الا جينا ودرنا بحال هكا، حطينا اف دو اكس هنايا، هادي تناقص كنديروها بصفر، هادي تزايد كنحطوها هنا،
هنا كنحطو الصوره اف ديال ناقص واحد، وهنا كنحسبو الليميت في موان لانفيني كنحطو هنا، كنحسبو الليميت في بلس لانفيني كنحطو النتيجه هنايا، كنحطو هنا الليميت وكذا حتى البارتي الخامسه ان شاء الله، ونوريكم الطريقه كيفاش تحسبوا الليميت ديال اي داله بواحد الطريقه بسيطه بزاف، وتجيب النقط ديالك بواحد الطريقه اللي بسيطه كما العاده. الو غنمحيو دابا دراسه الداله، ما تقوليش اشاره ديال دراسه الاشاره راه بسيطه بزاف، كنحيدو الحاجه البوزيتيف كتبقى لنا هادي كنديرو لها ايكا زيرو اكسيتيرا. صافي سي بيان، نتمنى انكم فهمتوها مزيان. دابا نكمل، دابا وصلنا نشربوا الماء ونرجعوا لكم. الحمد لله. الوغ نكملوا. الوغ دابا غنشوفوا القضيه ديال الداله اف فوقاش تزايديه تناقصيه اكسيتيرا. شو معايا؟ الا كان الاشتقاق موجب كنقولوا تزايديه، الا كان الاشتقاق سالب كتقولوا تناقصيه. يعني شي حاجه بسيطه بزاف. الا كنتي فاهم الاشاره، فاهم هادشي اللي قلنا دابا، دونك هادشي سامبلومون غير شي حاجه تطبيقيه، شي حاجه بسيطه بزاف. دونك غنخدموا واحد الاكزومبل باش اننا نفهموا مزيان، وهي الدوره الاستدراكيه 2013. ان شاء الله نخدموا هذا التمرين الاول اللي كيتكون من 3 الاجزاء. صافي، من 3 الأسئلة. قالك أننا نعتبر الدالة العددية جي المعرفة على المجال صفر بلس لانفيني. يعني هنا أول حاجة نخدمو في هذا المجال صفر بلس لانفيني، يعني ما غاديش نخرجو حنايا من صفر بلس لانفيني. صافي سي بيان. قالك أن جي دو إكس مالا، هاد جي دو إكس هادي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا إكس أس 2 ناقص إكس ناقص إلين ديال إكس. سي تخي بيان. أول سؤال بسيط، سؤال شي حاجة ديال الحسابات وصافي. صافي كتنشر سي سامبلومون. قالك تحقق أن جوج إكس أو كاري ناقص إكس ناقص واحد كتساوي لنا جوج إكس زائد واحد عامل على إكس ناقص واحد. صافي قالك تحقق ان هذه كتساوي هذه. شي سامبلومون شو معايا بحال هاد الاسئله ديما كنمشيو لديك لا فونكسيون اللي مجموعه، ديك الداله المجموعه، هذه المجموعه وكننشروها كتجي بسيطه بزاف. اما الا هذه بغيت تحولها هذه كتجي شويه معقده، كنجيبو هذه هي اللي بسيطه، هذه نحولوها لهذه. صافي كنبداو بهذه نحولوها لهذه. يلا سير بدا لنا بهذا. عندنا ان جوج اكس زائد واحد عامل على إكس ناقص واحد. الفكرة وهو ديما الفونكسيون الدالة المجموعة باش كنبداو. صافي دابا شنو غادي نديرو؟ غادي ننشرو هدف هذا يعني غتعطينا جوج إكس أو كاري. صافي هدف هذا يعني غتعطينا ناقص جوج إكس. واحد في إكس يعني غتعطينا زائد إكس. واحد في ناقص واحد يعني غتعطينا ناقص واحد. سي بيان. شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا جوج إكس أو كاري ناقص جوج إكس زائد إكس يعني ناقص إكس ناقص واحد. احنا بينا أن الدالة هادي كتساوي لنا هادي، هاهما كيتساويو. سي بيان. سؤال بسيط بزاف، ولكن راه ماشي كيعطيك غير عبثا. هاد السؤال راه كتخدمو في الأسئلة الآخرين، يعني غادي نحتاجوه بزاف، يعني نخليوه، يعني هادي نحتاجوها ديما. حيت تعطيك بحال هكا شي حاجة بسيطة عارفة أنها تحتاجها هكاك، خاصة إذا قالك تحقق أو بين ولا شي حاجة كتعرف أنها غتحتاجها من بعد. أول حاجة السؤال الثاني، ها هو السؤال الأول ساليناه. السؤال الثاني باء، السؤال أ ساليناه دابا باء. بين أن الدالة الاشتقاق ديالها كتساوي هاد القيمة. دونك القضية ديال الاشتقاق راه ساليناها في الجزء الأول. دونك نتايا خاص تكون ضبط الاشتقاق ديالك. غنشدو هاد الدالة نشتقوها، يعني نشدو إكس أو كاري نشتقوه بوحدو ناقص إكس بوحدو نشتقوه بوحدو ناقص إلين ديال إكس نشتقوه بوحدو، حيت عندنا الناقص هنايا والزائد، وكان كان عندنا الضرب خاصنا نخدمو القواعد ديال الضرب. سي بيان. قلنا أن هذا هو الاشتقاق جي بريم دو إكس. صافي الوغ غنشوفو الاشتقاق ديال إكس أو كاري شكون هو؟ جوج كتنزل وكدير لنا إكس، جوج ناقص واحد يعني واحد، يعني إكس أس واحد يعني إكس. صافي الشباب ناقص إكس الاشتقاق ديالها واحد. سي بيان. الإلين ديال إكس الاشتقاق ديالها هي واحد على إكس. كنديرو الاشتقاق ديال إكس هي واحد ولتحت كنديرو إكس يعني واحد على إكس. حنايا خرجت لنا النتيجة ديالنا واش هي هادي؟ لا ماشي هي هاديك، ولكن قالك عمل
غادي نعملو نوحدو المقام عفوا باكس، يعني كلشي نعملوه باكس، يعني نهبطو هنا نديرو اكس نضربو فوق باكس او كاري باش ما تبقى والو المعادله، ولتحت هنايا نديرو اكس والفوق نضربوها في اكس، اكس في واحد عندنا اكس. دونك حنايا وحدنا المقام الاكس، ها هي اكس لتحت غتبقى لنا جوج اكس او كاري ناقص اكس ناقص واحد. ها نتايا كادو، شي حاجه كادو، شي حاجه بتيت فولي كيما كنقولو، شي حاجه لو شوفمون، يعني هي كتشوفمون صافي. دونك هاد بي سالينا نكملو. ليكن اكس من صفر باينه، واستنتج ان الداله جي تناقصيه على صفر واحد وتزايديه على واحد بلس لانفيني. وركز معايا مزيان، ركز معايا مزيان. اشنو عندنا هنايا؟ نحيدو هذا ونكتبوها هنايا، نكتبو النتيجه اون ديريكتوم. عندنا جي دو بريم دو اكس اش كتساوي لنا جوج اكس اس اثنان ناقص اكس ناقص واحد على اكس. انا بغيتك تفهم، ما بغيتكش انايا تحفظ، تبع معايا اشنو قالك. قالك بين ان اف تزايدات تناقصيه. شكون اللي كيحدد لنا تزايديه تناقصيه؟ هو الاشتقاق، الاشتقاق ديال الداله، يعني جي بري خاصنا نعرفوها تزايديه ولا تناقصيه. سي بيان. اشنو عندنا حنايا؟ عندنا اكس كتنتمي، شوف معايا مزيان بعدا، عندنا اكس فاش كتنتمي المجال من صفر لبلوس لانفيني. القضيه ديال المجال نحولوها لتأطير، حولها لي التأطير هذه الشباب، يعني اكس مالها اكبر قطعا من صفر صافي، يعني اكس موجبه. اصلا عندنا اكس موجبه صافي. اول حاجه اكس كنحيدوها لان اكس موجبه، هذه كتحيد ياك. المرحله الاولى كما قلنا، لان بغينا ندرسو الاشاره ديال هذه، المرحله الاولى كنحيدو الحاجه الموجبه، عندنا اكس موجبه صافي. متفق معايا ولا متفقش؟ متفق، بيان جوي عليك. الوغ كنشوفو الحالات الفوق. الفوق خاصنا نديرو دلتا، الا درتي دلتا تخرج لك، كدير دلتا بي اس اثنان طرق طرق وخدم، ولكن طول على راسك. ولكن الا كانت عندك نظره ثاقبه، وهي النظره الثاقبه ان هذه هي اللي عندك هنايا، راه قال لك مونطري ان جوج اكس او كاري ناقص اكس ناقص واحد كتساوي لنا هذه. دونك هذه نعوضوها بالنتيجه ديالها، يعني هذه شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اكس عامل على جوج اكس زائد واحد على اكس ناقص واحد. ديما حيت يعطيك مونطري باين ان شي حاجه بسيطه بحال هكا، عرف انك تخدمها. حنا خدمناها هنا صافي. سي بيان، واخا ما يعطيكش هادشي هادي تحسب ديرتا تخرج لك النتيجه هي هادي التعميم ديالها صافي. هادي خرج لك اكس كتساوي لنا ناقص واحد على جوج بحال هكا، و اكس كتساوي واحد. سامبلومون الا حسبتي ديرتا راه بسيطه بزاف. ولكن ركز معايا مزيان هنايا، ركز معايا مزيان. الوغ شنو قلنا؟ اول مرحله جي بي كنحيدو الحاجه موجبه، هذه موجبه. ولكن ركز معايا مزيان، واش كاينه شي حاجه اخرى موجبه هنايا؟ كاينه. شكون هي؟ ها هي، هذه راه موجبه الشبابي، وركز معايا، هذه حتى هي موجبه. جوج اكس زائد واحد، اكس موجب، وعندنا الزائد هنا، يعني زائد واحد موجب، كلشي موجب. بقات لنا غير اكس ناقص واحد اللي ما عارفينهاش واش موجبه ولا سالبه صافي. سي بيان. اجيو دابا نكتبوا له هنايا الجمله المشهوره ديالنا، اشاره جي بريم اكسيتيرا. هاي كتب له اشاره، كتب البرو باش ماشي تضرب له كابل احمر، لا كتب له هنا الجمله دي فهم. اشاره جي دو بريم دو اكس هي اشاره، اشاره هي اشاره حنا نمشيو بشويه علينا. هي اشاره ديال جوج ناقص اكس، حنا نمشيو غير بشويه علينا. جوج اكس ناقص اكس ناقص واحد، حنايا في البارتي الاولى صافي. لان اش؟ لان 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 اكس مالها موجبه، لان اكس موجبه قطعا صافي. لان اكس موجبه يعني اشاره جي بريم هي اشاره ديال هذه، واشاره جوج اكس او كاري ناقص اكس ناقص واحد هي اشاره اكس ناقص واحد.
لان جوج اكس او كاري ناقص اكس ناقص واحد شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا جوج اكس زائد واحد عامل على اكس ناقص واحد و جوج اكس زائد واحد مالو موجب، لانه جوج اكس زائد واحد موجب. سي بيان صافي. تقدر تكتبها له بحال هكا، ولا تقدر تكتبها له نيشان. اشاره ديال جي دو بريم دو اكس هي اشاره ديال اكس ناقص واحد، لان جوج اكس كتساوي لنا هاد القيمه وهذا موجب. صافي. اي حاجه كتبتيها له صحيحه، المهم راه مضبوط داكشي. صافي. تقدر تكتب له بحال هكا، ولا تقدر تكتب له بحال هكا. اذا كما قلنا هكا قلت لك زعما الا بغيت تقول له راك فاهمني زعما هكا شرح له داكشي مزيان. الاشاره ديالو هي اشاره ديال اون ديريكتومون تحط له اكس ناقص واحد، لان اكس موجبه قطعا موجبه، و داكشي اللي حيدتيه كتقول له انه موجب. اكس زائد واحد مالو موجب، لان اكس موجب وجوج اكس زائد واحد موجب. صافي. يعني اشاره ديال جي دو بريم دي اكس هي اشاره ديال اكس ناقص واحد. يلا جي ندرسو الاشاره ديال اكس ناقص واحد. اش كنديرو؟ المرحله الثالثه كنديرو المرحله الثانيه اكس ناقص واحد كتساوي لنا صفر، يعني اكس كتساوي لنا واحد. صافي. واحد لي طابلو دو سين، ها هو طابلو دو سين هو الاول. عاد كنديرو طابلو دو فارياسيون. جي دو بريم دو اكس موان لانفيني بلس لانفيني اكس واحد، ها هي واحد، ها هو. سي بيان هنا اشاره ها هي موجبه، وهنا عكس اشاره هنا كاين واحد الخطا. غتقول لي شكون هو؟ انا عمدت انني نخطئ باش نشوفوا الناس اللي اكتشفوه شكون هو المجال التعريف ديال جي دو اكس شكون هو من صفر لبلس لانفيني. لان هاد القضيه هادي بزاف الناس كيخطئوا فيها في الامتحان. كيعطيك صفر بلس لانفيني وانت بالخدمه موان لانفيني مولفها من موان لانفيني زيرو لا من الصفر، والصفر ما داخلاش. وحيت ما كتكونش داخله واحد العدد ابارتيان ا كينتمي ل كندير واحد جوج شرطات، يعني راه ما داخلاش. صافي. لان هاد الغلط هذا كيوقع فيه بزاف. كيخرج التلميذ صافي ضرب 20 انا الماط 20 طاق طاق كيلقى 15 غير بحال هاد التويشيات هادو البساط. صافي. علاش كتبت لك الغلط؟ باش ما تنساش. لان من الغلط انك ما عمرك تنسى. حيت كتشوف الغلط كتفهم انك هذاك غلط ما عمرك تنساه. صافي. سير الوغ نكمل. هذا اش كيتسمى هذا جدول جدول التغيرات. اما جدول ماشي جدول التغيرات، جدول ديال الاشاره. اما جدول التغيرات هو هذا كنزيدو طولو جي دو اكس. هذا هو جدول التغيرات. كنديرو هكا سالب وهكا موجب، وهذا جي دو واحد. سي بيان. صافي. هاكاك دونك يعني ان جي دو اكس مالو موجب فاش؟ يعني انه تزايد ميمناش من واحد لبلوس لانفيني. داكشي قالنا البروف. هو قال لك يستنتج ان جي هي يستنتج ان جي تناقصيه من واحد لصفر، ها هي تناقصيه من واحد لصفر، ها هي تناقصيه، وتزايديه مناش من واحد لبلوس لانفيني. صافي. بلا ما نكتبوها راه باين، يعني راه تزايديه هنا وتناقصيه. ولكن في الامتحان كتبها عندنا كتكتب جي دو بريم انها موجبه في المجال واحد بلس لانفيني، اذا فانها تزايديه اكسيتيرا. انها سالبه هنا يعني انها تناقصيه، يعني الجي ديالنا تناقصيه. سي تري بيان. هذه غنحتاجوها هذه بالنسبه للكور الثاني. شوف معايا مزيان. الداله اف تقبل قيمه قصوى في اكس زيرو، يعني ان اف دو اكس مالو أصغر من f دو x زيرو. الدالة f تقبل قيمة دنيا في x زيرو، يعني أن f دو x أكبر أو يساوي من f دو x زيرو. صافي. سي تري بيان. بعدا واحد لو بوين بعدا مهمة بزاف. هنا شو معايا؟ هنا التزايدية قطعا. فوقاش كنقولو قطعا؟ إلا كانت أكبر قطعا. اما الا كانت اكبر او تساوي كنقولوا هي تزايديه وما كنحطوش قطعا. صافي. الا كانت اف دو بريم اكبر او تساوي كنقولوا غير تزايديه صافي، ما كنقولوش قطعا. صافي. والا كانت اصغر
قطعا كنقولوا قطعا تناقصيه قطعا. وهاد قطعا مهمه بزاف، راه في ليكزام راه كيشطب لك قطعا ما قطعاش ما تكتبهاش. صافي ركز معايا مزيان نكملو. دونك تقول لي انت كيفاش قيمه دنيا قيمه قصوى. قيمه دنيا وقيمه قصوى كنعرفوها بالطابلو دو فارياسيون، يعني جدول التغيرات. سي بيان الا كان جدول التغيرات عندنا هذا طالعه يعني هكا بوزيتيف نيجاتيف، يعني هذه طالعه يعني كتقبل واحد القيمه قصوى. الا كانت اف دو اكس 0 طالعه للفوق، الا كانت نازله كتقبل اشنو؟ قيمه دنيا، يعني نازله دنيا طالعه قصوى. شي حاجه بسيطه بزاف. تقول لي لا صالح هاد التمرين هذا، لا صالح هاد قيمه قصوى قيمه دنيا. صالح باش نبينو واحد الداله كما كانت جي دو اكس تكون كبر من واحد العنصر ا، صفر واحد صفر كيعطيك البروف جي دو اكس، ماشي جي دو بريم. جي دو بريم راه كندرسو بها تناقصيه تزايديه، اما جي دو اكس هي الداله الاصليه كبر من صفر ولا صغر من صفر اكسيتيرا. جي ولا اش دو اكس صغر من ا، ولا اف دو اكس كبر من ا اكسيتيرا. صافي سي بيان. هو بارتيان ا يقدر يكون صفر واحد جوج اكسيتيرا. اجي باش تفهموا مزيان نخدموا هاد التمرين كملوه. شوف معايا مزيان. بين ان جي دو اكس اكبر او يساوي صفر. ها هو حيت يقول لك بين ان جي دو اكس اكبر او يساوي صفر، ديما ضرب في راسك طريقه نتاع القيمه القصوى والقيمه الدنيا. الا كان عاطي قبل منه واش اف تزايديه، يعني انك رسمتي داك الجدول ديال التغيرات. صافي حنا رسمنا جدول التغيرات ها هو. دونك اشنو كيعني يعني نكتبو حنايا دابا. شوف معايا مزيان، شوف السؤال ها هو اللي كنخدمو دابا. بين ان جي دو اكس اكبر من صفر لكل اكس من صفر بلس لانفيني. صافي لاحظ ان جي دو واحد كتساوي صفر. هاي جي دو واحد عطيك انها كتساوي لنا صفر، جي دو واحد كتساوي لنا صفر. صافي سي بيان. الوغ تبع معايا مزيان. هذا شنو كيقبل؟ قيمه دنيا ولا قيمه قصوى؟ ليش نازل لتحت؟ يعني قيمه دنيا. غنكتبو هكا الداله جي تقبل، هي كتحط البروف النيت قيمه دنيا في اكس زيرو هي في واحد سي بيان. اذا فان اف دو اكس مالها اكبر او يساوي من عفوا ماشي اف، حنا خدامين دابا بالجي. فان جي دو اكس اكبر او يساوي جي دو اكس زيرو. صافي هكا. دونك يعني ان جي دو اكس اكبر او يساوي، شكون هي جي دو زيرو؟ هي جي دو واحد اكبر من صفر، لان جي دو واحد راه قال كتساوي صفر. عطيها لنا هنا في التمرين. نلاحظ ان جي دو واحد كتساوي صفر. الوغ نتمنى لكم فهمتوا. قيمه دنيا قيمه قصوى راه شي حاجه بسيطه بزاف. قيمه دنيا ولا قيمه قصوى كنبينوا بها واحد الداله راه كبر او صغر من واحد القيمه، الداله الاصليه اف جي اكسيتيرا. صافي باش كنعرفوها دنيا الا كانت نازله، باش كنعرفوها قصوى الا كانت طالعه. فوقاش كنخدموها؟ الا كان عاطيك بعدا الدرس اشاره، يعني قالك واش تزايدات ناقصيه سبق بعدا الاسئله هنايا راه قالت تزايدات، يعني هذا هو جدول التغيرات. دونك صافي راك باينه انك تخدم قيمه قصوى قيمه دنيا. صافي سي بيان. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي، راه كتحط ديما في ليكزام. نتمنى انكم فهمتوها. دابا نشوفوا اخر حاجه بالنسبه لهذه، راه تقدر تبينها اما بهذا قيمه قصوى وقيمه دنيا، ولا بهذه القضيه ديال اف بالتأطير ولا بالتأطير. كاين دو ميثود، كاين اما هاد لا ميثود هادي اما هاد لا ميثود هادي نتاع التأطير. صافي سي بيان. اما كتبينها بلا ميثود هادي ولا ميثود هادي. فوقاش كتبينها بهاد لا ميثود؟ الا سبقتي صافي عرفتي الداله واش تناقصيه تزايديه، صافي جدول رسمتي، جدول التغيرات رسمتيه. صافي كتخدم دنيا قصوى لان كتعرف انت واش نازله ولا طالعه.
سي بيان. إلا ما عطاكش تحسب الاشتقاق وكذا وقاك مونطري كو ان الدالة تزايدية، خدم هاد بلا ما تطول على راسك تحسب الاشتقاق والضرس وكذا، لا خدم هاد اللي غادي نشوفو دابا. صافي شوف معايا مزيان باش تفهمو، نمحيو هادشي، نقراو بعدا الكور ومن بعد نشرحو اخر حاجه كاينه في هاد الكور هذا. سي بيان طويل بزاف ولكن مهم لانه كيتحط كاملو في الامتحان الوطني. الو الداله اف تزايديه على اي، المجال اي، الا كانت اف تزايديه شوف معايا راه سهل بسيطه، وكانت اكس محصوره ما بين ا و بي، صافي، ودرنا الايماج ديال ا، الصوره ديال ا، الصوره ديال ا، والصوره ديال بي والصوره ديال اكس ما كتغيرش، هذه كتبقى اكبر. صافي انا نعطيك المثال، نعتبروا ان اف تزايديه، ها هي تزايديه، يعني وعدنا ان اكس محصوره، ها هي محصوره ما بين نقولوا 6 و 5 وناقص 1 بحال، يعني ان اف دو ناقص 1 حيت نديروا له الصوره ديالو فانه محصور ما بين اف دو اكس ومحصور ما بين، يعني ان اكس محصور ما بين هذه وهذه اف دو 6، فهمتوا؟ يعني ما كتغيرش الاشاره. اما الا كانت اف تناقصيه وكان عندنا لا ميم شوز، نقولوا حنايا بحال هكا اكزومبل 6 ناقص 1، يعني ان اف دو اكس مالو غيتبدلوا، هادو غيتبدلوا، غتولي بحال هكا، غيتقلبوا هادو، صافي غتولي اف ديال ناقص 1 هي اللي كبيره لانها تناقصيه، و اف ديال 6 غتولي صغيره لانها تناقصيه. ركز معايا، تناقصيه تزايديه، صافي كيلعب على دور التقطيع. سي بيان مهم هاد لو بوين بزاف لان شحال من واحد كيزقلها. صافي غنخدموا واحد الامتحان الوطني باش نفهمو مزيان. هاد الامتحان الوطني هو 2017، صافي قال لك لتكون جي الدالة العددية المعرفة على المجال صفر بلس لانفيني بما يأتي. ها هي جي دو اكس كتساوي لنا اكس او كاري زائد اكس ناقص جوج زائد الين دي اكس. سي بيان هاكاك. شوف حنا مشوي بشوي. السؤال الاول قال لك تحقق ان جي دو واحد كتساوي لنا صفر. هاك اول سؤال بسيط، قال لك جي دو واحد كتساوي صفر، صافي. الوغ اش من مجال التعريف عطينا هنا، تبع معايا مزيان. المجال ديال التعريف ديال هذا هو صفر بلس لانفيني. اول حاجه شو ما ركز لي معايا مزيان، اول حاجه حيت كنبغيو نحسبوا واحد الصوره ديال واحد العدد، داك العدد اللي بغينا نحسبوا له الصوره خاصو يكون كينتمي لمجال التعريف، كتحطها له بما ان واحد كينتمي لنا، واحد هو اللي بغينا نحسبوا له الصوره ديالو كينتمي لاش للصفر بلس لانفيني، يعني داخل مجال التعريف، فإن يلا حسب لي دابا جي دو واحد، حسبها لي شحال كتساوي، يعني عوض لي اكس بواحد، هاهي كتساوي واحد او كاري زائد واحد ناقص جوج زائد الين دو واحد. خاص يكون الخدمه ديال بروفيسيونيل، لان الا ما كانش الواحد كينتمي لمجموعه التعريف يعني امبوسيبل نحسبوا الايماج ما كتحسبش الا كان الواحد ما كينتميش لمجموعه التعريف ديالنا. سي بيان غنساوي الين ديال واحد شحال كيساوي لنا صفر. سي بيان واحد زائد واحد يعني جوج ناقص جوج كتساوي لنا صفر، يعني جي دو واحد كتساوي صفر. دونك هذا هو التمرين الاول بسيط بزاف، صافي كادو، صافي شي حاجه كتسمى كادو. شوف انطلاقا من جدول التغيرات الداله جي، جدول التغيرات هو عاطيك جدول التغيرات، ها هو جدول التغيرات عطينا، ها هو اكس جي دو بريم دو اكس، وهنا جي دو اكس تزايد يعني هكا، وهادي الصفر ما دخلاش، هنا بلس لانفيني، الصورة ديالي هو بلس لانفيني، وهادي موان لانفيني. سي تخي بيان، صافي. هنا راه كيحسب الليميت ديال جي دو اكس بلس لانفيني عطاتو بلس لانفيني، والليميت ديال جي في صفر بلس صفر زائد زعما عطاتو موان لانفيني، صافي. سي بيان. السؤال الاول
قال لك بين ان جي دو اكس سالبة لكل اكس من المجال صفر واحد. يعني عندنا اكس كينتمي للمجال صفر واحد، بين ان جي دو اكس سالبة. هنايا غادي نخدمو الطريقة ديال التأطير. هكا كتقول لي لا صح الجدول كيبين انها الدالة مالا تزايدية قطعا، يعني انها تزايدية، يعني ان الدالة مالا تزايدية. غنجيو نكتبوها هنايا. السؤال الثاني نكملو. الوغ شوف معايا مزيان. لدينا الدالة جي تزايدية على المجال صفر بلس لانفيني. كلشي متفق معايا ياك بلا؟ عندنا جي تزايدية على هذا المجال صافي. اذا دونك يعني انها تزايدية على هذا المجال. حنا خاصنا نبينو انها تزايدية في هذا المجال صفر واحد والصفر، وأن صفر واحد ضمن المجال نسميه إي، هذا سميتو إي غير باش منطولش الكتابة، ياك؟ ضمن إي والمجال الآخر حتى هو ضمن إي، واحد بلس لانفيني حتى هو ضمن إي كينتمي لإي صافي. دونك يعني أن جي دالة تزايدية على صفر واحد. نشوفو الحالة الأولى. عندنا أن جي تزايدية على هذا المجال اللي عطينا صفر واحد صافي. ياك اشنو قالك؟ قالك لكل إكس من المجال إكس، يعني عندنا إكس كينتمي لاش؟ المجال صفر واحد. اشنو كنديرو؟ كنحولوه للتأطير. تبع معايا، كنحولو أول حاجة هذا للتأطير. ألوغ هذا باش نحولوه للتأطير يعني إكس محصور ما بين أش؟ واحد و صفر، هادي قطعا وهادي أكبر أو تساوي صافي. عندنا جي تزايدية على المجال صفر واحد، وعندنا التأطير. دونك دابا هادشي شنو غادي نديرو؟ غادي نحسبو الإيماج. غنحسبو الإيماج يعني الإيماج يعني غتعطينا جي دو إكس أكبر من جي دو واحد. متفق معايا؟ هاد إكس لبسنا لها جي، وهاد واحد لبسنا لها جي صافي. جي دو إكس جي دو واحد. أتقول لي يا أستاذ علاش ما درتيش لبستيش الجي دو صفر؟ الصفر ما دخلناش في المجال، ما دخلناش في مجال التعريف ديالنا صافي. راه أكبر قطعا خاصها تكون أكبر تساوي، عاد نقدروا نحسبوا الإيماج ديال واحد الدالة صافي. داكشي علاش ما دخلناش هنا، وعلاش ما قلبناش هادو؟ لأنها تزايدية، كون كانت تناقصية يتقلب صافي. سي بيان يعني أن جي دو إكس مالو أكبر أو يساوي جي دو واحد. شحال هي صفر؟ هانت حسبت، هانت ديمونطريتي الأول، هانت بينتي أن جي دو إكس صغر من الصفر صافي. دابا نبينو جي دو إكس كبر من الصفر في المجال واحد بلس لانفيني. لا ميم شوز، عندنا جي دالة تزايدية في المجال واحد بلس. علاش؟ احنا بيناها لأنه ضمن هذا المجال صفر، لأنه كاين في هذا المجال صفر بلس لانفيني، وهذا المجال صفر بلس راه تزايدية بالنسبة للجي صافي. سي بيان. دونك كنعاودو هادشي تزايدي في هذا المجال، ولدينا ها هي كتبان هنا. قالك إكس كينتمي للمجال، عندنا إكس كينتمي للمجال واحد بلس لانفيني، يعني أن إكس محصور، يعني أن إكس مالو من واحد بلس لانفيني، يعني إكس كبر أو يساوي واحد صافي. دونك اشنو غادي نلبسو لهادي؟ نلبسو لها جي، يعني أن جي دو إكس أكبر أو يساوي جي دو واحد، بلا ما يتغير هاد الأكبر لأنها تزايدية. سي بيان يعني أن جي دو إكس أكبر أو يساوي جي دو واحد. شحال لقينا كيساوي صفر؟ صفر. احنا مونطرينا الجوج صافي. هادشي لا صالح التأطير اللي مصباح حنا كنشرحوه في الأول، سي سامبلومون صافي. سي تري بيان. نعاودو عاوتاني. إلا كانت اف تزايدية، فوقاش كنخدمو هاد الطريقة باش نبينو جي دو إكس كبر ولا جي دو إكس صغر
صافي. هاد جوج طرق هادو عندهم نفس الهدف، هو اننا نبينو واحد لا فونكسيون جي دو اكس ولا كبر من شي حاجه، من صفر، من واحد، من اي قيمه عطانا الاستاذ. صافي سي بيان. ولكن اغلبيه كيقولك ديما صفر، اغلبيه. المهم الا كانت اف تزايديه كما كنشوفوا ما كيتغيروش هادو. الا كانت تناقصيه شي مره كتكون تناقصيه، الا كانت تناقصيه كيتغيروا هادو، كيتقلبوا. صافي هاد اكبر كتولي اصغر. صافي سي بيان. الوغ دابا شوف معايا مزيان، دابا سالينا الكور ديالنا، وهاد الكور مهم بزاف. دونك باش انك تمشي للسطاج الثالث يعني الجزء الثالث خاصك تخدم هاد التمارين اللي نعطيك دابا. صافي خدمهم كاملين، من بعد عندك الحق انك تشوف لنا الفيديو الجزء الثالث ان شاء الله في الملخص الشامل بالنسبه لماده الرياضيات بالنسبه للسبيسيفيتي ايكونومي.